يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا اللقاء التكويني اللي كتنظمو جمعية أنوار المالي الكهرباء بالتنسيق مع شركة TTH Company، وشكرا على التعاون ديالهم. وكنرحبوا بجميع الناس اللي حاضرين، وكنشكروا الشبيبة والرياضة والسلطات المحلية ودار الشباب اللي عطونا الفرصة باش الناس كلشي اللي استجابت لهذه الدعاء. ونرحبوا ثاني بجميع الحضور اللي غادي تكون هذا التكوين اليوم فائدة في كاميرات المراقبة والصيانة ديالها وكل ما تحتاج. شكرا. نبداو اشعه تحت حمراء ياك، وما استعملوش الضوء العادي. اول حاجه، الا خدينا مثال، مثلا انا غادي في الليل ياك، وشاد مثلا pile ولا torche ياك، شاد ال pile وغادي وضربت بهذيك ال pile، كتلاحظوا بانه يعني انت فين كتبان لك واضحه؟ في ديك الدورة فين ضرب ال pile ياك. donc هذيك الدورة بوحدها اللي غادي يبان لك فيها انه الرؤية واضحه، وفي الجناب يبان لك الظلمة. كذلك هذه الفكرة اللي كانت عندهم، كون داروا بوله عادية تما غتتبان لك الدورة فين ضرب الضوء هي اللي غتبان لك واضحه، الجناب ما غيبانش واضح. ولكن كاين العكس ديال ال logique ملي كندويو على الاشعة تحت حمراء، هو انه كيمشيو هما كيتوسعوا هكذا، donc كتولي عندك ال détail اللي في الجنب هو ال détail اللي في الوسط هو ال détail، يعني الصورة كاملة كتبان لك تقريبا بال détail. donc من هنا جاتهم الفكرة ديال انه الشركات ضحاو بال couleur من اجل ال détail، حيت كتجي الصورة ياك كتحول signal، كتمشي في l'enregistreur، هذا كيدار لها l'encodage وكيدار لها ال compression، العمليات كاملين كيداروا في المسجل. donc كيدار فيه هو واحد ال traitement اللي كبير بزاف، donc هو ما كيكونش كي supporter واحد les qualités اللي هما طالعين بزاف. داكشي علاش كتلقاو ال maximum اللي كاينه 8 ميجا بيكسل. بالنسبة لهاد النقطة هذه اللي طرقتي ليها غادي نشرحوها بسيط. donc بالنسبة ملي كندويو على مثلا هاد ال série 4، الا جينا بغينا نطبقو مزيان مزيان، هذيك بغيت نديرها حتى séance pratique ولكن ندويو عليها دابا. بالنسبة اللي كيبدا ب4 كيخدم ليا الكاميرا ديال 2 mégapixels، oui ياك، ولكن التسجيل ديالو كيسجلهم غير ب1 mégapixel. donc الا رجعت التسجيل هذاك اللي كيبدا ب4 هو كيخدم، راه كتبان لك في التلفازه تاع 2 ميجا، ولكن الا رجعتي للتسجيل en temps réel. يعني في الوضع الراهن وفي الصورة اللي كتشاهدها في هذيك اللحظة راه 2 ميجا بيكسل، في ال visualisation راه 2 ميجا بيكسل، ولكن في التسجيل كيسجل غير 1 ميجا بيكسل، حيت التسجيل كيدوز من واحد l'étape ديال l'encodage وبزاف ديال اللعيبات، donc هنا كيدار عليه واحد ال traitement اللي هو ثقيل بزاف، هادشي اللي كيهبط ال qualité ديالو، حتى les pièces ماناش مصوب مقارنة مع الثمن ديالو، donc خصو dégrader هو هذيك la résolution. Donc نقدروا نقولوا 4 راه كيخدم ليا الكاميرا ديال 2 ميجا بيكسل، ولكن كيسجلهم غير بواحد. صافي، مفهومه؟ نمشيو ديال 5. Donc ديال 5 تيخدم ليا 5 ميجا بيكسل، oui، كنشوف هاد التلفازه 5 ميجا بيكسل، ولكن الا رجعت للتسجيل نلقاه غير 2 ميجا، نلقاه غير 2 ميجا الا رجعت للتسجيل، حيت parfois المرات ال client تيكون عنده الهاجس يشوف حتى التسجيل ب qualité واعره. Donc هنا ما كتمشيش كتحكم على الرؤيه، كتمشي كتحكم فقط على الجهة ديال التسجيل. Donc كتبقى تولي كتعتبر الربعه، تولي كتعتبره هو 1 ميجا بيكسل. الكاميرا ديال الداخل لان فيهم جوج انواع، كاين اللي فيها الزجاجه، كاين اللي ما فيهاش الزجاجه. نمشيو دابا الكاميرات ديال برا. Donc الكاميرات ديال برا، donc كنستعملوا هاد النوع ديال les caméras اللي هما كيكونوا طوال، اللي كنسميوهم ب caméra bullet ولا ب l'anglais bullet ولا بالمصطلح العام.